الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إنا نركب البحر وليس معنا ماء، فقال النبي عليه الصلاة والسلام، يعني يكون معنا الماء قليل، فقال عليه الصلاة والسلام: هو الطهور ماؤه الحل ميتته. إذن النبي عليه الصلاة والسلام كلامه وأحاديث للنبي عليه الصلاة والسلام حجة من الحجج. كذلك النبي عليه الصلاة والسلام: اسمع يا داعي إلى الله، اسمع يا من يطبق حديث النبي صلى الله عليه وسلم، بلغوا عني ولو آية. النبي عليه الصلاة والسلام يقول بلغوا عني ولو آية. الحديث الذي نريده هو قوله صلى الله عليه وسلم: إن الله وملائكته وأهل السماوات وأهل الأرض والحوت في البحر والنملة في جحرها وحتى الحوت في البحر لا يستغفرون لمعلم الناس الخير. الله أكبر، الله أكبر. حتى الحوت. أتدري كم من الحوت الذي هو في البحر؟ كم من الحوت، كم من الأسماك، الملايير، كلها تستغفر لمعلم الناس الخير. حدثني البحر، قال النبي صلى الله عليه وسلم: من سبح الله في دبر كل صلاة في كل صلاة 33، وكبر 33، وحمد الله 33، وقال تمام 100: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، غفرت ذنوبه وإن كانت مثل زبد البحر. تابعون في المقطع الثالث إن شاء الله تبارك وتعالى، أو الرابع أو الخامس. السلام عليكم.